كريستيانو comme toujours هو اللي يخلع، وكاين كاين l'avant-centre هذاك اسحاق تاع هذاك اسحاق هذاك. ثاني مليح ماركاني، وكاين ليفاندوفسكي ايضا. ليفاندوفسكي non، mais اللي راح يروح بعيد، je pense pas ليفاندوفسكي راح يروح بعيد. نهضروا كاين اللي يقدر. لوكاكو أيضاً، لوكاكو. لوكاكو، bon كريستيانو، لوكاكو، هاد الثلاثه، هاد الزوج وهذاك اسحاق.